سابقا في سويتشرز. شفت كي تفرحني؟ كنت عن بالي سهلة. نفرح صح. عمرت الورقة تاعي بالتليفون. Bon, maintenant tu laisses la copie ici، خليها لتما وجوز معايا التابلو باش comme ça on fait. بصح حصلت غير روحي على خاطرش ما كنتش عارف واش كتب. ما هذه خليها هنا. جوز تفضل تفضل. وين؟ كيفاش ندير دوكا؟ Allez allez allez, c'est rien, allez تفضل. واش داني نغش؟ يلا on attend. جبتها لروحي. على بالي، كنت على بالي. خسارة أمين، خسارة تاع الصح. على بالك غيضتني روحي أكثر منك، على خاطر بالنسبة ليا ما احترمتنيش أنا وما احترمتش حتى صحابك. خسارة. واش تحبني نقول لك؟ أنا بالنسبة ليا مادام غشيت أنا dorénavant من اليوم خلاص je vais annoncer الإدارة باللي ما نقبلكش في ال cours تاعي. حبس نزيد نشوفك هنايا، فهمت؟ Alors s'il te plaît disparais، خرج من ال cours تاعي. Silence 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 tout le monde, silence silence, c'est bon. حبس نزيد نشوفك هنايا. Je vais annoncer الإدارة باللي ما نقبلكش في ال cours تاعي. حبس نزيد نشوفك هنايا. بلي العام هذا رايحة تخدمي بلي. دوك كي تجي تحكي للمدير يحاوزني. النتائج تاعك راهم فيها كاع. بصح غير لو كان صبتها. راني شفت النتائج تاعك وراني استدعيت باباك، رايح اجي راني convoqué تو، وراني نقول لك باللي هاد العام هادي ما نزيدلكش، c'est la dernière année اللي تجوزي معايا. السلام عليكم. وروحي الله يسهل. Monsieur doyen. السلام عليكم. برك كاين عندي un petit problème صرالي في le cours تاعي اليوم. C'est un problème de triche تاع هذاك l'élève منصوري. امين؟ Oui oui هو. Triche نحوزو. لا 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 نحوزو. لا ما علاش تحوزو؟ يسمى انا قلت on lui donne une chance، يسمى ما نحوزوش من الضربة الاولى، على خاطر بدا يتحسن ويتطور ويدير في les efforts، و en plus ما تعرف les étudiants les révisions la pression وعندهم les problèmes في الدار. قلت الا c'est possible نعاونوه، يعني المرة هذه نعاقبوه بصح ماشي نحوزوه. OK ما تحبي خذي المسؤولية تاعك. اسمح لي يا السلام عليكم. السلام عليكم. مع هذاك l'étudiant chaque jour. امين منصوري؟ Bah oui، شكون من غيره؟ اسمح لي هاو doyen نهضر معاه. السلام عليكم. نعم. اهلا وسهلا. Monsieur doyen من فضلك عندي un petit problème، ماذا بيا نهضر فيه معاك. مزية. ايه امين tricha يا اخي، قلت لك ما نعاقبوش، راه المشكل قلت لك بلي ما نعاقبوش. Non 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 استنى استنى استنى، كيفاش ما tricha ما تعاقبوش؟ ما هضرنا عليها. Non mais استنى استنى، il a triché كيف ما تحوزوش هنا؟ بصح راكي جيتي ليا وقلتي لي ما تحوزوش، قلت لك d'accord. سيد المدير روح انت الله يسهل، روح لبلاصتك تخدم، واش دخلك انت؟ روح. اسمح لي سيد المدير، اسمح لي. Pardon monsieur le doyen، اسمح لي، واقيلا ماكش فاهم. امين منصوري حكمتو il a triché في l'examen. كيفاش تقولي ما تحوزوش؟ هذا c'est pas normal. عندي université راني نجريها، ما عنديش le temps نلتهى ب les futilités هادو الصغار تاعك. يرحم والديك، les élèves تاعك خذي المسؤولية تاعك وتحملي المسؤولية تاعك وما تكسريليش راسي، يرحم والديك مدام. دقيقة مسيو. يرحم والديك. لا حول ولا قوة الا بالله، mais pas normal هاد ال doyen هدايا. Maybe it's a little finger. Sticky. ما فهموا والو، في زوج بالو كي المهابل. I got to do you till the next song says yeah. And can I get a little zip zip? Looky, looky. Maybe just a little Looky, looky. Una mattina non sono liato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina non sono liato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina non sono liato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina non sono liato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina non sono. Oui طوني، الله اكبر، جرى هادشي الصباح. انا لله وانا اليه راجعون، لله ما اعطى ولله ما اخذ. الله. غير الخير طوني. روح ولدي من الخدمه، من بعد ان شاء الله. روح ولدي. Samia. Bonjour, ça va? Ça va et toi, comment vas-tu? Ça va, الحمد لله، وانت ça va? الحمد لله، et tes parents, comment ils Ça vont? va bien، وانت les parents bien? لاباس، الله يعيشك. تعرفي جبت صاحبتك؟ آه نسيت، هذه صاحبتي سارة، سارة فريد. Bonjour Sarah. Bonjour. Enchanté, ravi de faire ta connaissance. Merci. تسكني هنا؟ ايه، نسكن غير هنايا في la rue de la Liberté. اه OK. Bah, نتشرف بعرفتك. ميرسي، انا تاني. Moi je dois partir. OK. Je vous dis à la prochaine, إن شاء الله. ان شاء الله. Allez, au revoir. على خير. Bye bye. هذا فريد، هذا بابا وبابا وبابا صحاب من بكري، وليد فاميليا مليح والله. معليش، شفتهم لهي بالتلفزيون، طلعت للسطح. لا، مش هذا هو الحاجة. وراسك نقصي شوية في التلفزيون، صراحة عندها غدوه امتحانات. ايه صح، ماني نقصي شويه. راني حابة نشوفك في هذوك المسلسلات المكسيكيه. انا في التلفزيون؟ ابدا، انا بنتي تبان في التلفزيون؟ انا بنتي تطلع طبيبه، تطلع avocate، تطلع الله الله انتبه بها. جويدة هو ما نقدرش نعاود نستعملها. تظلي نهار كامل وانت في السبيطارات، ماشي كون تطلع طبيبه تضل تداويك هنا باطل، ماشي خير؟ تقرا طبيبه باش تداويني انا، علاه ما تقراش طبيبه باش تداويك انت؟ الحمد لله، انا زدت لاباس عليك. بصح يلزم نصيب طفله واحدة اخرى تولي صاحبه انسه باش نزيد نفهمها خير. نسيي هادي. واش صرا؟ امين كالعاده. دايما. بعد ما سويتشيت نسيت كاع روحي، وليت نهضر بصوت طفله. الو ماما. بقاو معنا، سويتشرز دوك يولي.